السلام البنات نحو لكم اليوم باش نعمل اون نوفيل فيديو جي تيستي بور فو جربت كلكو برودوي وباش نوريكم اليوم رايي فيهم اسكو ان برودوي فلوب او توب وان شاء الله الفيديو تعجبكم اون كومونس sur des catégories, je te demande ma choix. Donc, catégorie Lula, soins, Fenia, produits capillaires ou Thelfa, maquillage. Donc, ça m'a demandé de Yves Rocher les deux laits de corps et l'homme. Ou est-ce que le noix de coco ou l'air de la mûre sauvage. Ou est-ce que ça m'a déjà bledé ou l'air de la musique qui dit que ça m'a fille. L'air de la bnina, bien à l'air, c'est aussi une zose. Mais, c'est le côté hydratation. حالا ماهمش باهين جملة اذا تحبوا ان لي كور هكا نتاع سيف وما تحبوش ايدغاتاسيون كومبليت معناها ننصحكم اوكي تنجموا تشريوه في الصيف على الاقل لازمنا ايدغاتاسيون اقل دونك نستعمل هذه طويكه مادام مازال سيف وفي الشتاء ان شاء الله ناخذ حاجه ما احسن كوفري هذايا من عند سيفورا بروميير برودوي فيه هو ان لي كور ايدغاتون Un de mes préférés, c'est le riche du fait. Le coffret est dans le mangue. Donc, riche du fait, hydratation top. Vraiment, il y a un déjà, je suis en train de crème de douche. Donc, je suis en train de parfum le mangue. Donc, بعد ما نكمل الدوش ونستعمل لا كريم دو دوش هذه نستعمل لي كور هذا دونك الريحه فريمون تقعد بالكدا تقعد بالكدا استعملت هذا البي زيد سامو تري تري بيان باهي على الاخر الريحه نفس الريحه نتاع نفس الكوفري كله في نفس الريحه ياسر ياسر بنينه من الريحه تاعو على الاخر فما اونسويت الهاند واش هذا كريم لافونت زعتني ايش صابون ليكيد هذايا بيان سور الريحه فيها على الاخر مي سينو كيما لي صابون صابون ليكيد الاخرين معناها فماش حاجه دو بلوس لي دو بور كوربوريل هذوما دو شي نيهل واحد بالفاني والاخر بالنوات كوكو فيوحين بالكدا بالكدا Ça hydrate vraiment très bien. Fait ouhine à l'akhir. Ça mal de l'idée. Tout. Et nous, oui, il y a 12 mois. On est à bas de 12 mois. C'est bon, déficit. Mais elle a. Ça mal de l'idée. On va dire qu'on peut aller à Chahrin, Fossif. Ou qui j'ai dit que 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 كانت بيضة معناها سي بون التكستور نتاعها تبدلت وانا استعملتها دونك الحكايه الكل 5 موا وهي مكتوب عليها 12 موا وتوفى خذيت ان كوفري دو شي دو بودي شوب اول برودوي هي البور كوربوريل نتاع دو بودي شوب اللي حكيت لكم عليه ديجا في الفيديو اللي قبلها البور كوربوريل هذه vraiment une de mes meilleures beurre corporelle fait ouha am l'akhir ou ça hydrate très bien manière vraiment hydratation top نستعملها بعد ما نستعمل جيل دوش بعد ما نخرج من نستعمل جيل دوش تبع الكوفري زيادة جيل دوش بالبارفان فريز معناها بعد ما نعمل بيه هكا سال دو بان تكون تولي كلها ريحة فريز ريحتها تولي سال دو بان ياسر فايحة ميم انت تقعد لك الريحة فريمون توب سيرتو اذا تستعمل البور كوربوريل هذيا تستعملها بعد الدوش فريمون الريحة تقعد بالكدا في البدن ثم البرودوي الثالث اللي هو انجيل غومون انجيل دوش غومون دونك هو كيف وكيف الجيل دوش هذا بالضبط جوست اللي هو غومون ماهوش راهو غوماج معناها ماهوش باش تستعملو طون كان غوماج مي انجيل دوش جيل دوش غومون معناها اخف شويه من الغوماج وكاع مي زيد ريحتو فريمون توب هكا صغيره محلاها كولور عايس مزيان مكتوب عليها دو بودي شوب تعجبني انسويت استعملت L'eau démaquillante est venue à la diadermine. J'ai mis le produit, Berry, il pique pas les yeux, mais juste le défaut, les filles, c'est que tu mets le coton, mais il n'y a pas de choses. Donc, tu mets le coton et tu mets le coton.
Regardez le côté le, juste le défaut le خايب اللي فيه mais sinon bien. Je l'ai démaquillée en télé à من عند Diadermine Z. Et toi très très bien, elle pique pas les yeux. Vraiment bien. عجبتني. Je la rachète. Ensuite, on passe au produit capillaire. C'est un malt Unique One de chez Revlon, et de la protection pour les cheveux. Vraiment top top. نستعملها قبل البروشين قبل ما نجبد شعري ولا حاجة دونك elle protecte les cheveux من السخانة متاع متاع السيشوار وزادة تستعملها وقت اللي يكون شعرك يكون شعرك مبلول بعد الدوش vraiment باهي على الاخر elle nourrit les cheveux لك اللي تخلي لك شعرك مثلا مزيد والحكاية انا vraiment قد ما تحط فيها و c'est bien بالعكس elle nourrit les cheveux ما تعمل حتى شيء ما تحسش انه شعرك هكا مزيد ولا حكايه باهي على الاخر elle est vraiment top top top. Ensuite استعملت الماسك نوريسون هذايا من عند غارنييه الماسك ريحته فاوحه ريحته بنينه انا نعملو بعد بعد الشامبوان نخليها هكا 10 مينوت هو مكتوب عليه ماسك نوريسون مي هو il nourrit pas les cheveux. Juste qu'il démêle très bien les cheveux, mais il n'aurait pas les cheveux. Ensuite, c'est un malt shampoing sec Baptiste, parfum floral. Nahil est que tu avec Akul. C'est d'ailleurs un volume de char, mais juste l'inconvénient, les filles, les hauts. Il خلي les pellicules في الشعر معناها même تعمل بعد ما tu vaporises sur les cheveux تعمل بالبروس ويخلي هكا شويه ابيض على خاطر التكستور نتاعو بيضه يخلي الابيض نتاعو على الشعر. On passe ensuite للكاتيجوري الثالثه مكياج استعملت الفون دو تان موس نتاع اسانس عجبتني على الاخر باهي ما فيهاش هكاك اللي تخلي لك افي غرا على البو والحكايه بالعكس تخلي تحس البو ناتشورال على الاخر جوست لو سول ديفو اللي فيها اللي هي فيها 16 غرام دونك صغير على الاخر ما تشدش معناها ميم با تنجم تقعد 3-4 سيمين وتوفى انا ما تساعدنيش معناها هكا 3-4 سيمين وتوفى. Ensuite استعملت un fond de teint ou un anti-cerne من عند Maybelline. الناس الكل تحكي عليهم الناس الكل تحبهم على الاخر الناس الكل يعجبهم les deux produits et donc on a Maybelline. Le fond de teint elle couvre très très bien ou l'anti-cerne معناها ينحي لك vraiment les cernes بلك دي mais juste le seul inconvénient اللي فيهم اللي هما اللي فيو ياسر فيسع ياسر فيسع الفون دو تان هذه vraiment شدتني même pas 3 semaines بسيف وهذا كيف avait vraiment un grand défaut هما ياسر بهين و ça couvre vraiment très bien ما فيهوش هكا الافي غرا ولا حاجه mais ياسر يوفى فيسع دونك سي ان تري غرو ديفو بور موا سورتو لي انا مازلت اليف دونك ما لازمنيش هكا نشري معناها فون دو تان كل جمعتين نشري فون دو تان لا لازمني حاجه هكا تنجم تشدني دونك ما يسعدنيش. استعملت البيبي كريم نتاع Maybelline هي تانت كلير استعملت قبلها تانت ميديوم طلعت لي برشا غامق على وجهي ومن بعديك استعملت تانت كلير هذيا وطلعت لي ياسر فاتحه على وجهي دونك ديفو ما فماش برشا دي تانت فما يا اما الكلير على الاخر ولا الميديوم اللي هي غامقه على الاخر دونك لا سوليوشن هي انك تشري لي دو وتخلطهم. استعملت لا كريم بيان فيزونت نتاع غارنييه كريم هيدراتانت بور لو فيزاج هذيا كريم ليجير فريمون مكتوب عليها ديجا كريم ليجير بور لي بو نورمال ميكس ou qui m'a dit que c'était une crème légère, elle est vraiment très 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 légère, vraiment t'as si pas que ta hydratation est sur vraiment manière hydratation mais hich vraiment top donc en offensif nous avons utilisé la crème bienfaisante de Garnier ou vous jetez nous avons utilisé par Yves Rocher l'hydrat végétal par Yves Rocher l'air quitté quand même le bronzer par essence ma jibniche vraiment ma rouge معناها ما عجبنيش خاطر هكا تحسو اورانجي ولا كيفاه ما تحسوش فريمون برونزور كي غامق ولا حاجه هذا تحسو فيه اورانجي تحسو كولور اورانجي دونك ما عجبنيش ما استعملت الفوليوم ماسكارا اي لوف اكستريم نتاع اسانس سي برسك مالتو
على جميع الاخر جسم الاول هكا يعمل هكا شويه لي باكي ولا يقعد نهار كامل يكول با vraiment معناها نهار كامل مسبح اخر نهار معناها يقعد لك بالكدا وما تحسوش يسيل ولا حاجه ماهوش واتر بروف معناها ما تعموش بيه ماهوش نتاع ماء سي نورمال معناها في الماء باش يسيح مي سينو او كور دو لا جورني معناها به على الاخر je vous la conseille et je la rachète. Ensuite, ça m'a dit l'eyeliner نتاع essence هذا liquid ink waterproof. Mais l'autre خديت كيف هو معناها الفيرسيون نورمال ومن بعديك خديت هذه الwaterproof كي تخلص السيف. استعملت لولي معناها استعملت الثاني لولي ياسر عجبني به على الاخر في النهار ما يسيلش معناها ما يكول با ويقعد لي معناها نهار كامل ومن بعديك كي تخلص سيف خذيت الواتر بروف هذيا الفيرسيون واتر بروف وعمت بيه وفريمون ما يسيلش زادا في الماء عجبني في الماء زادا ما يسيل مي جوست هكا في اخر العومه تحسو بدا يتقشر ما سالت ما وليتش باندا معناها مي تحسو سي تقشر معناها ولا عندي عين بعيد تاع تهبط فيه للماء مش برشا ما نقعدوش تحت الماء برشا بوما لافغ اي او اس كملتو ديجا مش لي دغ ما يعملش هيدغاتاسيون جمله لا يعمل هيدغاتاسيون مي ماهيش فريمون اللي حاجتنا بها في الشتاء هيدغاتاسيون قويه دونك هذيك نصور اون لا تروف في كارماكس Ouais. Donc voilà les filles, c'était tout pour la vidéo. Inch'Allah, t'kon a jbetkom. On se retrouve dans une vidéo jdida. Bye!